ترى على فكرة انا موافقة من زمان متوا. ها؟ موافقة موافقة؟ موافقة موافقة. يعني خلاص بس راح نعيش بيت واحد ان شاء الله. البس الدبله وتلبسين الدبله؟ ان شاء الله. وبس ما تتراجعين. زين مسكي. okay ليش؟ اي ما تتراجعين. لا. متأكدة؟ ايه متأكدة. احبك. شو المجنون؟ علي انت ايش قاعد تسوي؟ اصعد. احبك. زين خلاص والله دريت اصعد. احبك. وانا بعد احبك اصعد. للناس غايات وانت حبيبي غايتي. معاك بالفرحة يا ريت اختم قصتي.